تعالوا لفرجيكم جيراننا اللي انتقلوا لعنا جداد. شوفوا شوفوا شوفوا. ماما، وهي ابني عرفها، قال ماما شوفي شوفي هي. قلت له شو هي يا ماما؟ قال خلية نحل. فما بعرف حدا عنده خبرة بالنحل. وشو جاب النحل لعنا؟ هي شجرة سفرجل أبو عضة بغصة. ماما استني شوي والله لا. جيران عم يمدوا راسهم من الشباك، يا ترى شايفتني؟ ولي اهلا وسهلا. لك هذا عش نحل ولا زلائط؟ كأنهم زلائط. شو لازم نعمل دخلكم؟ هديك المرة نحل زلقطة والله قرصت بنتي، بعت لحمة.